حنسوق 12 كيلو، واحد من أطول أنفاق أوروبا. هي أول تل معنا على الطريق. احنا راح نروح من فرنسا لإيطاليا. كان المفروض نروح من لوزان، بس هاي الطريقة راح تختصر علينا تقريبا 45 دقيقة. في طريق أطول لسه تقريبا ساعة ونص زيادة، بس هاي راح تاخذ معنا بحدود الأربع ساعات. قلت لكم قد ايه بيطلع تقريبا هذا التل، قد ايه راح ندفع بآخر الطريق؟ لازم ندفع هلا 2 اورو. بسم الله، دفعنا 2 اورو و20 سنتيم. ما بعرف ليه كان المفروض ناخذ ورقة، بس شكله هذا هيك. التل الثاني ما بعرفش هون قد ايه رح يطلع علينا صراحة. 4 اورو و80 سنتيم. طيب هلا دفعنا 4 اورو و80 سنتيم، هيك قد ايه صاروا؟ 2 و4 6 تقريبا 7. بسم الله. خربطنا بأهم exit، هاي مسكرة من هون. حلو، مش بدك تروح على شاموني؟ يلا نروح نشرب قهوة في شاموني. تعال تفضلوا معنا على شاموني ناخذ break. هلا وسهلا. شو اللي عملناها؟ حنلف الكوكب هلا. Bienvenue à Chamonix. تمتاز هذه المنطقة يا جماعة بأنه الدنيا طول السنة برد، طول السنة غريبة يعني ما فيش ثلج، بس إنه بدنا نشوف إذا لقينا مكان نقعد فيه نشرب قهوة. لقينا، ما لقينا راح نكمل طريق، بس راح ناخذ جولة سريعة هيك بالمدينة نستكشفها بما إنه صرنا واصلين. بعد تقريبا ساعة يمكن أكثر شوي. هلا كان المفروض نوصل إحنا 4:30، هلا رح نوصل 6:45، لسه قدامنا 41 دقيقة لنوصل ال tunnel. إذا بتشوفوا هي باب ال tunnel هون لسه قدامنا، هاي ما هذا كله بصير واقف. بس المهم enjoy المونت بلو فوق والخضار والأجواء الجميلة. وأخيرا وصلنا على باب ال tunnel يا جماعة. مبدئيا السرعة جوا يا 50 يا 70. قد ايه رح ندفع لهون صراحة ما بعرف، بس حسب شادي اللي هو ChatGPT ندفع حدود 50 اورو. واهم اشي سألونا قد ايه معنا كاش. اذا حدا بيعرف ليه بيسألوا على الحدود قديش معك كاش خبروني، لانه انا شخصيا ما بعرف. Hello. Bonjour. Milan. One way, yes. Okay. Thank you. نستنى الباب يفتح. اعطونا تعليمات كيف نسوق جوا النفق. كلفنا 54 اورو. مش عارف. السرعة maximum 50 ل 70. لازم اخلي 150 متر بيني وبين السيارة اللي قدامي. والنفق كله مراقب. حنسوق 12 كيلو بواحد من اطول انفاق اوروبا. نقول بسم الله توكلنا على الله. يلا واضح من اوله. وهلا حرفيا احنا جوا جبل الابيض داخل المونت بلو. هذا النفق بمر من تحته اللي هو اطول قمة باوروبا. 500 متر بنطلع من النفق اللي بسكر عيني داعي نفسي. مبدئيا احنا بايطاليا، بس نصيحتي لكم اذا جايين من فرنسا او سويسرا لايطاليا ابعدوا عن نفق الجبل الابيض لل Mont Blanc Tunnel، لانه لازم على الرايح والجاي مش معقولة. بس بنقدر نحكي لكم welcome to Italy، اهلا وسهلا. Benvenuto a Milan، كيف تحكوها بالايطالي مش عارف. Grazie Milano، لا انتوا فاهمين علي. المهم دفعنا لنا تقريبا 120 يورو بس طريق، غير السناك اللي كانت على الطريق. الان بدنا نشوف اذا في لسه شيء ندفع له قدام بالطريق ولا هيك اكتفينا خلص. اهلا وسهلا بميلان. في وحدة ثانية خليك. وهيك يا جماعة وصلنا بالسلامة على ميلان. شو راح نساوي بميلان؟ خليكم متابعين بال videos الجاي ان شاء الله. اكل كتير واشياء زاكية. نشوفكم قريبا جدا.